اذا كان فيه كفاءة تتوفر فيه الشروط، علاش لا؟ احنا ثانا مع الشعب نعارضوا لهذا الرئيس. انتخابات ما على باليش بها و jamais voté وما نسمعوش هذا شكون. وزيرة باين. لا، وزيرة باين. وش راه يدير هذا؟ هذا حب يكون رئيس جمهورية. معليش، الله ربي ينجحوه، واش كاين؟ بصح انا خاطيني انتخابات وروجي، كيف يسموه؟ فوزي رباعين. فوزي رباعين. انا خاطيني انتخابات، ما نسمع بحتى واحد مترشح. والله ما نعرفه، والله ما سمعت. وانت يا صاحبي؟ والله ما نعرفه كاع. نطلبوا ان شاء الله يجيبونا ربي ان شاء الله فيهم خوف ربي يتهلونا في البلاد. هذا مكان ان شاء الله يلحقونا في المصافي تاع الدول بربي ان شاء الله المحترمة. هذا مكان الشباب يكونوا مصداقيين في العمل تاعهم. ذو المعارضين احنا رانا معارضينهم فعلا، parce que حنا نعرفوا باللي بوتفليقه الرجل المناسب وهو اللي يقدر يخدم البلاد. كاع اللي ترشحوا ما عندهمش مستوى في الرئاسيات هذو، كيما من بوتفليقه حتى الاخرين ما كاش مستوى. حنا بوتفليقه هو اللي سحر الساحة السياسية عن اللي قبضوا البلاد هذو، ما كاش مستوى. والله يا اخي كريم، بكل صراحة والله ما نعرفه فوزي رباعين، parce que عندنا الحزاب بزاف بزاف بزاف. حنا ما يهمناش واش من حزب، خاصنا حزب اللي يخدم، parce que شبيبة بزاف ضايعة وعندنا وعود كاذبة بالبزاف. هذاك يعرف غيري من شر، ديما يلقط في خبار الشر، وتتو في بلادك شابة وهو يرجع حالك خرطية. اللي في صالح البلاد هذه يجي لينا خلاص. ما نسناش به، حنا من 94 حنا نقارعوا، من 94 حنا نقارعوا خويا، ما كان والو. دير tapis حفر tapis، هذا ما نعرف انايا، هذا ما نعرفوش، كذب عليك. انا بالنسبة لي ما نعرفوش هذا فوزي 40، بصح ما كان حتى واحد مدنا résultat. ça veut dire كيما نقولوا بوتفليقه راه عنده اربع عهدات والو، دروك مرض، لازم يجي واحد اخر كيما نقول لك ذاك كفاءة يعوضوا، بصح ما شفنا والو. حنايا دائما جديد ما كانش في البلاد، اللي نشوفوها 10 سنين ولا نعاودو نشوفوها دروك. فتحي رباعين انا يبان لي دراب كي مانيش عارف، طبال وخلاص. أما صعيداني وبلعياط ومن معه، أنا بالنسبة لي راهم طرف في هاد. 54 ياك؟ ايه نيش يعني blanc هو. كما قال لك خويا، قلت لك لا في نيته يخدم هذه البلاد، ربي ان شاء الله يلحقوا ويوصلوا رئيس علينا وتكون نيته صالحه وصافيه، يسد الغبينه تاع الناس المواطنين. ما نعرفوش. فوزي رباعين ما انا يظهر لي ما عندوش كفاءة باش يحكم بلاد كيما الجزائر. الشيء هذا معروف، ماهيش ظاهره جديدة. الشعب هذا ضحى بكري ومازال يزيد يضحي. الشعب هذا ما يحكموش n'importe qui، يحكموا رايس بمعنى الكلمة، حابين يكون عندنا رايس يحكم. معارض بوتفليقه ما على باليش، هم ما نقبلوش، انا راني مع الرئيس بوتفليقه. اسمح لي، حنا ماشي contre ولا دوك الواد ما يكذبش على دوك، حنا بوتفليقه جا شقم البلاد، مش عارف انا داعم الشباب، فاهمني ولا لا؟ انا واحد من الناس داعمني بوتفليقه. وين تدير ال vote؟ وين 17 افريل. 17 افريل انايا الصباح نوض، الى ترشح ودي بوتفليقه صح وصلح نفوتي عليه، ما ترشحش نجيب تصويره نديرها في l'enveloppe، فهمني ولا لا؟ تحية بوتفليقه خويا. انا فوزي رباعين هذا ما عندي حتى حاجة نعرفها عليه. نعرف غير بوتفليقه برك، ما نعرف حتى واحد، ما نعرف لا الماسون ولا الخزار، نعرف غير بوتفليقه. هذو الكبار بزاف خدموا بزاف عليهم، صاي ماذا بينا حنا واحد يدير واحد من اللجان هو اللي يخدم البلاد. خلينا مولد شاهد وولد المجاهد ولد جزائري، المهم يكون جزائري، واحد jeune يكون جزائري. ولكن عهدك بحاجة. الباي تاع الياهورت والبيض والكامومبير côtelette. ما نعرفوش. فوزي رباعي اللي نعرف عليه هو رئيس حزب عهد 54، هذا ما كان. À part ça ما عنده ما نعرفوا عليه والو. يقدر يكون رئيس جمهورية؟ je pense pas. راهم ممسوسين بالشيطان، والشيطان مدمر الامة. هذه الطول كي يزيد الامة تدلو هذا الحرس. وعندي قصيدة تاعو قلت لها اماه اناديك بعقلي وبروحي وبما عندي،. نصبت لي شيطان على نيتك، فماذا أقول لك؟ فماذا تقولين الله يوم القيامة؟ حتى صرت حزين وهو من ورائي يؤلمني، فمن يسكتني من هذا البكاء أو يمسح دموعي؟ ارجعي إلى التوبة وقولي إلى ربك كلمتك، كي أكون طائر أطير في السماء أو أكون عظيم كالأسد في هذا المجتمع. لا لا، ما عجبنيش الكلام اللي قاعد تنطق فيه بفمك. الرسول كون جا معانا راهو قال لك تاكي لك امك، وانا نقول لك راك مرمك وراك باقي غير تقدام العباقرة اللي كيفك في هاد الدنيا راهم قلال. اللي جا مرحبا به، احنا ماذا بينا على البلاد تطلع والشبيبه خلاو الشبيبة خلاص. خاطيني هذا الصوالح politique وكاع، نعرف بالون هذا pas plus. والله ربي يعلم، ما كل واحد وكذا. يقول لك كل واحد يقول لك انا رئيس وندير باكي يقبض الكرسي ما يشكيش ما يدير والو. ما نعرفوش. فوزي رباعين انا ما نعرفوش، je n'ai pas une idée عليه، وان شاء الله كاع يفوزوا كاع ان شاء الله. هو normalement ترشح المرة اللي فاتت، لا لا. وفوطينا عليه normalement. هم ما داوش. ان شاء الله هذه المرة يداو. زيد فوطيه. احسن جواب هو الانسان يشوف المستقبل. سبحان الله. فوزي رباعين نعرف انا ملي نحسي روحي في هذا البوط، فوزي رباعين، لويزا حنون، والله اللهم يكسروا في ريسنا والله العظيم، parce que راهي باينة، ماشي parce que هما مكاش وما ما عندوش اللي voter عليه ولا ما عندوش un programme يخدم به ولا باينة وصاي. وهذا بوتفليقه ان شاء الله يخرج، اقسم بالله ان شاء الله يخرج ويخليها لواحد اخرين يجوا يخدموا. هذا ما مانيش معه والله، ماني معه. علاش؟ هذه باينة، باينة اللي طلع البلاد باين. والله ما نعرفوا هذا انايا فوزي رباعين. لا ما هو بصح ما كيما هذا اللي قلت لي عليه ما نعرفوش. بصح الفوطو فوطي كيما يفوطو كاع الناس. خويا فوطي فوطي وإذا فوطيت يا خويا الفوت ماشي بالمال. الترويج هذا والدعايات كفنن. لازم نغسلوا النظام هذا، نغسلوه. قال لك قو شو بنيه قويين. رباعين. نعرف ربي سبحانه وتعالى. انا ما نخليش كلام الله ونتبع كلام البشر. فوزي رباعي على كل حال كاع النهار الاول تصيبهم كاع يهضروا ما شاء الله، بصح مع التالي ما تصيب حتى واحد قدامك، كل واحد يحوس يدير جيبو pas plus. هذاك تاع البيئة؟ لا لا، هذا رئيس حزب. هو رئيس تاعش رئيس حزب العهد. ماشي وزير يخدم وزير؟ لا لا، واش رئيس حزب، رئيس حزب. ذاك التلمساني. فوزي رباعين حزب عهد، عهد رباعين. ما سيد لاباس به، ما شنو نقولوا به، بصح واحد كيجيب الحكم ما تعرفش شنو راح يدير. بصح انسان هكا يقول لك بالله بهضرته، يقول لك ندير نسقم ونصنع وكلش، بصح غدوه كي تجيب ذاك المرتبة ذاك الكرسي ما تعرفش علم ولا. قتلونا ça y est les gens ça y est ومشي امنوا دروك ça y est كاين الفوط راهم فوطو كي هنا كي الغاشي انا ما نعرفوش، بصح شنو نقول خويا يكون راجل برك. انا مناضل. يا والله غير يكذب ويخرط ويزيد ونعرف مليح. اسمع فوزي رباعين عهد 54. البرنامج تاعو يعني ماهوش واضح. خاش عندي مشروع سياسي اقتصادي اجتماعي اللي يختلف عن المشاريع تاع النظام. 19 سنة وأنا متدهور في الشارع، لم أجد أحد يقف بجنبي أو ينصرني، فرموني بالأحجار وشتموني وألمزوني بالمجنون وأنا لا أبالي، لقد وجدتها في القرآن مرت على الأنبياء. ولحد الآن ما كاش منافس كرئيس الجمهورية الحالي عبد العزيز بوتفليقة. يعني هو مازال ما ترشحش. على كل حال ما كاش اللي يخلفوا à part احنا كون ما بانوش الناس اللي هما كفء، امثال حمروش، امثال بن بيتور، طالب الابراهيمي، دروك هذو هما الناس اللي كفء اللي عندهم برامج يعني يقدموها النهار الاول، ولكن دروك في هذه الساعة راهم غايبين على الساحة، هم غايبين على الساحة السياسية. هذاك اللي قالنا نجيب لكم la Coupe du monde الجزائر هنا، هذاك ننتخب عليه خويا. والله ما دويتوها فيني سكنه، والله ما فوطي له حتى واحد. ما يديروناش غير بوت نزلنا الناس عيب. باش يعلموهم الناس هذو يخدموا، باش يقولوا لهم يلا نخدموا كيما دار ماو تسي تونغ في الصين وكاع الصين رائدة في الدول النامية. ماشي شعب نقولوا له لا البترول، احنا مع البترول غدوه يكمل. والله ما نعرفوا. وهذا كي يجي شنو يدير للبلاد؟ ما حبش يقول البرنامج تاعو. ما حبش يقول البرنامج تاعو. وين تيقولنا البرنامج تاعو؟ وين تيقولوا؟ كيفاش نفوتي عليه انا؟ انايا راهي في عمري 42 سنة، والله ما نسعد سكنه، والله فوق عندي carte nationale وال permis اللي نسوق به. ونزيد لك فين حاجة، يخطونا قراينكم والله ما ناكلوا الخبز. زيد تبين نقول لك في هذا السيد بيسقمها وحده، هذا منزول من السماء كيف كيف، كل ولا كتولا، كل ولا كتولا. هذه هي باه نكريكيتي لك، باه نكريكيتي لك، باه نكريكيتي لك في بومدي الله يرحمه، في شادلي الله يرحمه، ما نكريكيتي لك، ما نكريكيتي لك، ما نكريكيتي لك حتى في واحد، لا خاطر والله واحد ما عطاني حيه. شكون؟ فوزي 40. والله ما نعرف. صح. توع بكري ماشي كي تاع دروك، توع بكري وحدهم وتوع دروك وحدهم. يا عصرة. فوزي 40 ما تلفزيون ماني نتفرج، ما خلاني نتفرج. عندي انا امر الشياطين، عندي 13 سنة في حول ولا معاهم، ماني نتفرج تلفزيون، ماني نتفرج، لا ما نتفرج حتى حاجة. واش رايك في الرئاسية تاع 2014؟ ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو. العالم قلت لك العالم راه مدردخ، ما كان والو. شكون راك حاب يكون رئيس؟ ماني نسحق حتى واحد، لا قلت لك العالم راه fou، راه fou. Le monde arabe ماشي الجزائر برك، le monde arabe راه fou. وان شاء الله ربي يجيب الخير البلاد هذه، والله يرحم الشهداء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا بوطي بوطي ضم صوتك مع صوتي، كرة جزائرية جاب عز الرجال. ويا بوطي بوطي وإذا بوطيت يا خويا الفوز ماشي بالمال.